كلم شتات، أي لم بعضنا البعض، العراقي والمسلم والمسيحي واليهودي والدرزي والهندوسي، يوم الدين بقى والدين المعاملة، أنت حر، ولكن بيننا عمل، هذا العمل يفيد الأمة بكل طوائفها وعناصرها بقانون فرض كفاية. توكلنا على الله وانت مغمض، لأنه هو من يحيط بك من فوقك وخلفك وأمامك وأسفلك، وكل عناصر تسبح في فلاة رحمته سبحانه وتعالى. والعلم يشكل أعظم رحمة، لأنه يشكل نهضة علمية، نهضة اقتصادية، نهضة أخلاقية تشكل له لبنة أولى. فعندما نوضع مخطط عمل نحن نعي ما نفعل، حتى وإن كان في نظركم بسيط، ولكن يشكل مقياس عظيم لا يستهان به، لأن رقم واحد اللي يتقدم العلم اللي هينجب من سينهض بالأمة. فيا أيها العنصر الثاني، خذ بالأسباب القائمة على الأزواج، ونجمع البرين ونعي على ماذا ونبدأ من البداية، وكلانا رابح بقانون السلام، بداية اللانهاية. ودن من طين ودن من عجين، بقانون خد من هنا وعد من هنا، اما سمع كلام يتسمع، يجي يربطها مفيش فايده، يجي يربطها مفيش فايده، اصله خد على انه يسرب. فانت فضلت تكذب لما كتبت كذاب، مسرب الى ان تبقى سروب، بلطجي الى ان تبقى فلول ولا من نواه الفلول، وهي شغاله اللي شغاله. ان لم نكن لهم مقياس يعيهم ويعوا من خلاله، ونكون لهم أسباب مؤدي إلى ما يسمى الهداية إلى الصراط المستقيم بتقوى الله، والكل يجتمع ويتكاتف، ولكل مقياس مكيال من خلال الإدارة. إن كانت على الواقع ياخد تلتين، إدارة جامعة من هنا وهناك، مقياس التلت، لأنه واضع لبنات في كل فيلم أغنية، تلت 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 تلت. وعندما أكون قائم على العمل حتى أكون من المديرين، لأن الإدارة زوجين، إدارة تأتي بعمل وإدارة تدير في الواقع. ما تأتي بالعمل تأخذ نسبة التلت، ومن تدير في الواقع تأخذ التلتين. كما أن التلت يأخذه صاحب الأرض، وصاحب الأرض لها معاني كثيرة، لأن هذا مقياس كأرض وخدام عليها مديرين وإدارة، رئاسة مجلس إدارة، كلنا نعمل تحت رايتها لأنها مقياس، والكل له خادم بقانون خدام. وأنا أول خادم لكم للقانون مقياس، ولمن قبلكم ولمن بعدكم، أي أبناؤكم بقانون أبناء. يا عمي اقفل، ما فيش فايده. تضرب مثلثات عجيبه، تجيب الوزير ده في عند الوزير ده، الوزير ده مع عشان ده يفهم ولا ده يوصل ولا ده يرقي ده ولا ده يفهم ده، الكل يخنس ويعني شغل القط والفار. وعندما ترى في المحاكم الخيله الكذابه اللي هي قضايا من لا قضايا، تلاقي ارقى قضايا لا رمضان، لان الكل واقع في الليله. يقول لك ماسونيه. انت عارف انت مصطلح ماسونيه ده ايه اساسا؟ ايش ادراك انه اسلاميه ولكن ماسونيه؟ حتى هناخد هذا المنهج، ويا عم مشركين منشقين منفلين، احسب زي ما تحسب، عشان اتانا شيء من العلم وهنبزنس به احنا. ولا تنبئهم بما فتح الله علينا، عشان لا تقوى الله، لأن كلنا أمة واحدة، ومن حضر القسمة فليقتسم، والكل حاضر القسمة.
وسنسأل في من ذهب ولم يأخذ ميراثه من خلال العلم رقم 1 اللي هيكون له مقياس يرني وفوري يعلم كيفية إقامة اقتصاد وميكنة وتحديث علم وتحديث عقل وتحديث أخلاق وتحديث مثلث يسمى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بمقياس ذرة هنا، ودل على هذا المقياس في سوق الأسواق فوق، وله بقدرة العظيم. وهذه عظمة الآية أن لهذا النهر الأعظم فوق مقاييس ذرية شكلت هواء في هواء في هواء مجسم، شيء عظيم عندما تراه تقشعر له الأبدان لأن لا يراه إلا أمثالكم، لأن بيكون تجرد منها واخلع نعليك، خلع الدنيا بجسده وطرف فلاه الرحمن من خلال الروح الذهاب القائم على مقياس، وينظر من خلال بعد هذا المقياس. عندما يعمل زوم شوية يعرف بعد قد ايه، يجي يحوم ويلوم شوية بيبقى من خيره طاير بادئ يترنح على أغصان الشجرة العظمى اللي هي معراج لشجرة آدم، لأنها هي من أنجبته وأثمرته، لأنه من ترابها ومن مائها تكون كل هذه العناصر الذرية والضوئية والزمنية المؤدية إلى النواة الكونية. فيا سيدي الفاضل ناخد بقانون الأسباب والأزواج ونصلح ونعي أين الطريق ونكون للعالمين مقياس، ومش هنخدع ولا هنمشي صادقين مع كلاهما، هذا ياخد حقه وذاك ياخد حقه، لأن الموضوع علم هيفك لغز الضيق والانهيار الأخلاقي والعلمي والاقتصادي. هرم نراه مش ينهار خسف به من مقياس لا يعيه إلا أمثالكم، وأنتم من ستكون رواده رضيتم أم أبيتم، كما كان أمر علينا من قبل صاحب الأمر إلى أن نكون هكذا، وكتبنا في الدستور لكم نحن خدام رضينا أم أبينا، وأنت تعي من قلب هذا الكلام. يا أخي أنت وإخوانك الفضلاء اللي فضلهم الله عني وعن أمثالي بكثير لأننا أسباب، وأنا أعلم من الله وأعلم أننا أوهن هذه الأسباب من خلال المقياس اللي أنا وأنت وأولنا وآخرنا قد ما اتسعنا وضقنا مقياس الواهس لهذه المنظومة الكونية العظيمة اللي جايين نراها ونسبح ونغني من غناها ونسبح من تسبيحها ونطرب من طربها ونقرأ من قراءتها ونعظم مما خلق حتى وإن كان بريالة، لأنه مقياس. فأنا بقانون نحن نعلم مقاييس خير ما أنجبت الأرض والسماوات، فنحن نعي أنكم خير مقياس أنجبته الأرض والسماوات بأمر من خالقهما، ويشكلا بقانون يشكلهم عناصر من خلق عناصر الرحمن، لأنه خلق أيضا من بعد خلق. عندما نذكر خلق نشأة الأولى نعي كيفية الرواكد والدائرة المغلقة بدأت بتحلب ترى من كل اتجاهات نور على نور من خلال الذرة الضوئية عاكسة الضوء. أنا شرحت الوضع الكيميائي ده بمقياس ذرة، وفيه ملايين الحيوانات، وهذا ما يسمى خلق من بعد ما كان رتق. بعد ذلك سيخلق من بعد هذا الخلق يرتدي جلباب آدم بيتقص ديله وتعمل له عملية تجميل ومنتج رباني كده ويتثبت له في قرار مكين تسمى بشجرة آدم.
كذلك لقاح الحيوانات، لأن من لواقح هذه الرياح تأتي لواقح الزرع ولواقح الإنسان ولواقح الحيوانات ولواقح ولكل مقياس ومكيال. فيكون لك يا أخي الفاضل هذا القانون يا صاحب الزوجين، بما إن الأول راح وبقى فلول، ولو حلف على المية تجمد والأنهار تجيب فما فيش فايدة، لأن الجميع لا يصدق إلا ما تراه أعينهم ويصدق عقولهم ويبصر قلوبهم. ولا يجمع لك هذا المثلث إلا العلم، ولا ينطق لسانك إلا من خلال هذا المقياس اللي يشكل لك إجابة وتجوب من خلاله، أي نظام مفتاح المنظومة في جلباب ما يسمى مثلث يشكل المقياس ومتساوي الأضلاع، لأن الكل جند، الكل إمام، الكل. وأنا أرتقي بهذا الحديث من أجل الله سبحانه وتعالى تجارة مع الله في خير ما خلق من خير ما أنجب. ولا أقول ذلك إلا من خلال المقياس إلا أعيه وأنتم تعوه، والله يعيه من قبل ومن بعد، ونحن بين القبل والبعد. ومن سوانا ورث لهم من الشاهدين هم ومن سبقونا من خلال التلفاز اللي بنراه الآن يرينا خلف الكواليس، يكون لنا مقياس. فازاي يعني ده انت هنا بمقياس ذره يراك مقعره 99، ده انت تشبيهك مبهدل الدنيا فوق، علشان تعي ان الخطوه هنا ليها حسابات، النفس هنا له حسابات لابد ان نغتنمهما بقانون اغتنام ما تراءه، ابتغاء مرضات الله ونصرة للأنبياء من خلال دعوات من يسمى بالمدد، لأننا المورثين، وعندما نكون مستجابين الدعوة ندعو لهم، وهذا ما يسمى صلة، يعني موصولة بهم من خلال الذكر. عندما نذكر الله ونقول اللهم اعطهم بعدد مداد كلماتك ورضا ذاتك وزنة عرشك العظيم، لأنهم التهم في كيفية العلم وتوصيل لنا ونسوا أنفسهم، فأعطونا مقياس لابد أن نريهم أننا خير جند يجتهد بهذا المقياس، ونكون بعضنا لبعض ظاهرة، وبعضنا لبعض عون، وبعضنا لبعض تكتل، إلى أن نعي متعة الترتق عندما تتركها بمثلث علم ينتفع به الناس، صدقة جارية، وولد صالح. يبقى العلم رقم واحد، الصدقة دخل فيها الصناعة والمال والولد، لأن الولد رقم 3 اللي يتولى إدارة المنظومة دي، والكل ولد ولكل مولود ولد، وكلنا ولد واحد. عندما نعي كيفية الشباب حتى لو بقى عندنا 1011 عام وليسوا إلا 50. فلديك قانون رقم واحد هتوفر طاقة على الناس التلتين، وهتاخد التلت منه رواتب لموظفين الحكومات اللي يسموا إدارات، يبقى ده التلت للأرض لأنكم مديريها ومالكيها، يبقى ليكم التلت باسم الأرض التلت، لأنكم من يديرها هتاخدوا تلت الأرض، والثلث الآخر لموظفيكم الدرجة الوسطية اللي هم قائمين عليها، اللي بياخدوا 5 ساغ واقف على البوابة مش عارفين اللي بيدخل ده بيعمل ايه وطالع ده عمل ايه، مع انهم برضو شغالين وفيهم اللي حالي وفيهم اللي لابس، كله اصله كله في كله على كله، وما تشوفوا قولوا قال يا سيدنا احمد عدوي.
فقلنا التلت ليكم للأرض كأرض حكومية، والتلت لمن سيدير. من يعلم ما سيدير، مش يعلم ويسوق العبط ويقول لك لا اصل انا عايز كتير قوي. ما انت شريك يا ابني. يقول لك لا عايزه. يا اخي افهم، ما تبيعش نفسك بثمن بخس. انت شريك بالديمومه، ولكن اعلم كيفيه قانونها. ان لك من المورثين والناصحين، لأنك ستكون عون للأمة كافة. هتبدأ بابني، ونذكر في الكتاب والذين يتركون ذريتهم ضعاف فليتقوا الله. بنبدأ بالتقوى، تقوى الله نغرسها في قلوب بعضنا البعض، ستقعد لأبناؤنا وكلنا ولد واحد له أب وجد، وهذا ما يسمى الأولين وابن والآخرين. جمعناكم بقانون جمعناكم والأولين، مع مراعاة وضع الديمومة هنا بمقياس ذرة نرى فيها الجد وجد الجد والشجرة وبداية اللانهاية إلى أن نعي الكيفية القائمة. فاحكم يا حاكم. هذا هو المثلث اللي يشكل حرف واحد تحكم في الأمم كافة، لأنها سترى من المصداقية. يجي يربط هو بيسبع ايه؟ ما هوش ليه؟ اصله مش مصدق ان راى نواه فيها توفير الطاقه، توفير اقتصاد رقم واحد لا يعلمها الا المؤدب والمهذب، لانها ستكون لبنه لمقياس ستحمله هذه النواه القائمه على ادب وتريد الضرب بالبعض، اي بمقياس ستحمله سيكون لها فتح بدايه اللانهايه عندما نتقابل وترى اعيننا ما يكمن في الانفس من خلال قانون هذا رقم 2 عام، ودخلت في أول العام حتى أخذ بالسبب. ويوجد أسباب كتير لما تفر في الإنترنت على الموقع الطارق، قناة الطارق، أو فيسبوك المثلث الكوني، معرض المثلث الكوني، بتلاقي ما لذ وطاب يخليك تقعد تضحك ضحك يشكل لك بداية اللانهاية السعادة على جهل الأمة بقانون فرد واحد تمسكه مقياس. ولكن سبحان الله أنت تعي مقياس عظيم ومن خلاله بننطلق رحمة، إخاء، ود، تغابن، نطلع ننهض، نطلع هذه الشجرة، نطلع فوق بقى كده ونشم هواء نقي ونكون لهم خير أئمة تغرد كالبلابل خير أناشيد على شجرة آدمية يحلو عليها العزف بقانون داود وسليمان. ونذكر في الكتاب هارون الكلم، لأن اللتة تكمن داخل المثلث هو من سينطق ويسمى الضرب بالبعض، لأن هذا ما يسمى بتذكير العلم من خلال الشجرة، لأن ده علمها ولأهلها ولكل صاحب عصاه ومكيال ومقياس بيجي بياخده من خدام أمناء عليه قادرين على استخدامه، ولكن لنا نظام أنتم من الله تعلمون. راح خد عام، راح النظام، وأتى رقم 3. الكيفية الجميع يراها،
هو عملنا لا يتأثر لأنه نظام شركة مؤسسات تتعامل مع الدولة من خلال السفارة اللي تشكل لها مؤسسة، أي العقل لهذه الدويلة يشكل السفارة، كالحجارة الكريمة اللي رميت من الحجارة هم بيبدروها شوية المنى اللي اتبقوا من الكعبة كده في كل مكان طلع مسجد كده كأنك بتبدر. فسبحان الله الملك أعطانا مقاييس لا نعي عنها شيء، ونسينا هذه المقاييس اللي تشكل مقياسنا اللي ستكون مقياس حتى من خلاله نقدر الله وليس بتقدير. وذكرت أن نقدس الله خير قدسية ونعمل ابتغاء مرضاته ونصرة لخير ما أنجبت من قبل الأنبياء خير خلفاء وخير من استأمنهم من خلال خلفاء وراشدين اكتمل علمهم دون تكبر وكانوا خدام للذرة. ونذكر مقياس صلاته عند الكعبة وتسلط أبي لهب فيا أخي تذكر وتذكر بكلاهما حتى تضع للبعض أي للبعض مقياس وتكون خير من فزت بالزوجين. ما هوش فاهم بيسمع ايه لا هو ولا الليلة. طب الليلة دي هي الليلة أصلها الليلة ما فيش ليلة، هي الليلة مع مراعاة وضع الديمومة وبعد ذلك بالمتشابهات. ليلة تشكل نواة وبعد ذلك المتشابهات عنصر، والشعب التاريخ له بداية مؤدي إلى اللانهاية أي ميقات بما يسمى الذرة الزمنية حاسبة للذرة الذرية والذرة الضوئية اللي أدت إلى فتقهما زوجين متشابهين متنافرين عندما تأتي المؤدية إلى فتقهما وحركتهما وتداولهما بشكل مثلث متساوي الأضلاع ديمومة وبوركت لأنه زرع الله. وهذه النواة اللي تسمى قرآن كوني حركي ووضع له مقاييس تسمى كتاب طواه طي السجل للصحف إلى أن نعي أن كتابه يشكل أحياء كونية نحن نجوب بباطنها ومن مكوناتها ولكل منا بعد بمقياس وصله وهو إدى لنفسه بعد ولا يعي أن هذا المقياس بداية اللانهاية عندما يرى قدره أنه أمام الله وخلفاء الراشدين خدام العلماء يعوا هذا المقياس هو ومن معه مما عملنا بعض نظرة على هذه الأسماء أسماء تشكل خير ما أنجبت الأرض والسماوات ومضطهدة من قبل جهلاء ووجب عليهم أن يحملوا الحجة اللي من خلالها يهدوا بها أصحاب الليلة لأننا متعاونين في هذه الليلة وهي ليلة مقياسها دائم وهي دائمة وبعد ذلك متشابهات بداية اللانهاية للأنام. وهناك فنحن كشركة قائمة على نظام بيزنس رقم 1 في العلم، رقم 2 ما سينجبه هذا العلم نتفاعل معه لأننا نتفاعل مع اللي فاهم شيء نكمل له. يعني كوبري بنعديه الطريق نقول له اتفضل مع السلامة درجتك في المثلث كذا وانت واقف عند كذا وكذا بداية اللانهاية والجميع يعي كيفية التعامل من خلال الروح اللي تشكل مقياس لا يضل ولا يضل. وإن حكمت بغير ذلك فتكون أنت المصر على الضلال المبين اللي سيراه أهل السماوات
والأراضين اللي أنت ترى منهم مخلق هنا بمقياس ذرة وغير مخلق سبأ بالإيمان، ومنهم من ينتظر، منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وأنت تعرف المقادير وتعي وترى ورأيت أنت والتابعين والأخوة المجتهدين خير ما أنجبت بذرة آدم، نحن لها خدام، لأن كفانا أن يكون عنوانها الإمام. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش